جواز سفر يا موظف السفرات الفخمة، أنا ذاهب لأيام ولن أبقى عندكم لأنعم بالحرية. لن تغريني النظافة في الشوارع ولا الأنظمة المدهشة، لن يبقيني راتب البطالة ولا شهادات الضمان الصحي ولا مستقبل الأطفال المشرق. ضيف على حريتك، ضيف على صحافتك الحرة، ضيف على نظافة شوارعك، ضيف على ما صنعته يداك وأيادي أجدادك. سأشتاق. سأشتاق إلى الحزب الواحد الذي دعمته بصمتي ووسعت قواعده بخوفي. الذي اخترعه أقربائي وجيراني وجملته بدخان سيجارتي ومدخنة الميكروباص الذي يقلني. أحب أنهارك القذرة التي رميت فيها أكياس الزبالة السوداء، وموظفي دوائرك الذين وضعت لهم نقود الرشوة في أوراقي. أعشق صحافة التافهة التي كتبت فيها مرارا، وتلفزيوننا الممل الذي ظهرت على شاشاته سعيدا وفخورا. أعشق تماثيل الرؤساء التي نحتها أصدقاء النحاتين، وأقوالهم المأثورة التي يرددها زملاء الصحفيين. أعشق المسؤولين الفاسدين الذين امتدحهم كلما التقيتهم، وأموت عشقا بالشكل الفريد.